جوهرة السياحة تيكجدا وجهة عشاق الطبيعة من داخل الوطن وخارجه. ها هي اليوم تعلن عن افتتاح موسمها الشتوي بعدما تزينت بأبهى حلة جعلت منها لوحة فنية طبيعية خلابة. ديما نشوف تيكجدا في التلفزيون، بصح اليوم قررت اني نشوفها. كاينين اللي يتمنوا الخارج، ولكن الحمد لله اليوم هنايا نتمنى خير من الخارج. جينا من تونس، جينا لتيكجدا والجزائر الشقيقة، بلاصة مليحة عجبتنا ما شاء الله، معناتها لقينا راحتنا ولا بأس. وبخصوصا منطقة تيكجدا اللي منطقة ذات طابع سياحي من أروع المناطق السياحية عبر التراب الوطني. افتتاح الموسم الشتوي من طرف المركز الوطني للرياضة والتسلية بتيكجدا عرف وككل عام تنظيم العديد من الأنشطة الثقافية الرياضية والسياحية لفائدة العائلات. اليوم الافتتاح الرسمي للموسم الشتوي 2018-2019، يعني هذه عادة من عادات المركز اللي كل سنة تكون في هذه العادة. ويعني الشيء الجميل فيه برنامج جد خاص يعني للأطفال وحتى العائلات والرياضيين. يعني كي تجي العائلات المنطقة تيكجدا وبالخصوص المركز، يعني ما راحش يكون عندهم فارغ، راح يكون في عدة نشاط اللي يخلي العائلات يعني يتنزهوا وينحوا على خاطرهم. يعني كما راك تشوف يجونا 48 ولاية. والشيء اللي يعني الأكثر اللي زادها يعني جمالا أنه حتى الأجانب راهم يجونا سواح أجانب من عدة بلدان. هذا يعني شرف كبير للمنطقة والجزائر والسياحة الجزائرية والرياضة في نفس الوقت. بمناسبة دخول الموسم الشتوي رانا هنا في تيكجدا، جينا حوسنا شوية مع الزملاء بالمطوات، وماذا بكم هنا لي فامي كاع الجو راهي الحالة مليحة، روحوا تحوسوا شوية تتنحوا شوية على خاطركم. تستقبل تيكجدا يوميا وفودا سياحية هائلة من مختلف الفئات والولايات يقصدون المكان لقضاء أوقات مريحة وسط طبيعة ساحرة. تيكجدا هي فضاء عائلي بامتياز. ننصح كل العائلات من كل ولايات الوطن أن يتوجهوا ويجوا لهنا لهذه المنطقة بدون تردد. مرحبا بكم لي جون كاع اللي يحبوا كيما نقولوا حنا يحبوا هاد لي شوز لا ناتور والجبال وكذا منهم ليك. مناظر تيكجدا الخلابة أضحت اليوم ملاذا لكل الباحثين عن الراحة والمتعة.